طالب وطلع لك المقطع هذا وبكره عندك اختبار، انت بتنسى الحديث هذا. قبل لا نبدا المقطع حول علامه الزايد لصح وارسل المقطع هذا لخويك اللي توه جايب العيد امس في الاختبار. الشيطان دائما يلعب على الباب الحساس هذا، يخليك اما تتهاون فيه او تترك. فانتبه انك تروح الاختبار وانت مو مصلي الفجر في جماعه، او انك تكون مقصر في صلواتك بشكل عام. وانتبه يا تارك الصلاه ان الشيطان يوسوس لك ويكون ودك تصلي في هذه الايام، ويجيك الشيطان يقول لك لا تصلي يا مصلحتي وانت قبل كم يوم انت تارك الصلاه بس عشان الاختبارات. ترى الشيطان مر على قرون كثيره وعارف حركاتنا، فعارف من اي مدخل ومخرج يجي. فاذا كنت تارك الصلاه او مقصر فيها وجت ايام الاختبارات وودك تصلي صلي، لا يلعب عليك ويقول لك بكره ترى ممكن ما تصلي، اول ما تخلص الاختبارات تسحب. هذا الشيء علمه عند الله عز وجل. ترى حتى المشركين كانوا لما يركبون السفينه والامواج تبدا تعصف فيهم يدعون الله مخلصين له الدين. فكيف فيك انت المسلم ما تلجا الى الله عز وجل في امس حاجتك له؟ وبسالك سؤال بينهي المساله، اذا ما لجأت لله عز وجل تلجأ لمين؟ وعن حذيفة قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا حزبه أمر صلى، والله عز وجل يقول واستعينوا بالصبر والصلاة. بعد الكلام هذا كله بذكرك ترى في رابط في البايو لسقيا ضيوف الرحمن. تخيل انك من اي مكان بالعالم تقدر تسقي المعتمرين من جوال. الله يكتب اجورنا واجوركم ويوفقنا واياكم وبحفظ الرحمن.